بنعمل حقن مجهري ازاي؟ شيء مهم جدا جدا ان احنا نجهز الست قبل دخول الحقن المجهري. يعني مهم قوي قبل ما تلعب مباراة تتدرب، قبل ما تخش امتحان تذاكر. مهم قوي ان انت تعمل فاكتوري سيتنج للست، يعني ترجعها لطبيعة خلقة ربنا. لو عندها حاجات ملخبطة تصلحها، لو زيادة في الوزن ترجعها، لو في مشاكل في بطانة الرحم تصلحها. حاجات كتير لازم تجهزها الاول. بعد كده تختار الدورة المناسبة اللي فيها انتاج مميز للمبيض. بعد كده بنختار البروتوكول المناسب لمخزونها، مخزونها من البويضات وجودة البويضات وسنها. بعد كده بنتابع البويضات دي لحد وقت معين، بندي حقن التفجير. بعدها ب 36 ساعة بنروح لأول عملية اللي هو الأوفم بيك اب، ان احنا ناخد البويضات دي بره الجسم. في المعمل بنخصب البويضات بالحيوانات المنوية، والأجنة اللي بتنتج عن هذا التخصيب بنحطها قدامنا في حضانات خاصة مساوية للجسم في درجة الحرارة والرطوبة وما شابه، كأنها موجودة داخل الجسم. بالمناسبة الحمل بيحصل في الأنبوبة مش جوه الرحم. أول ما بيحصل في الأنبوبة، وبيتحرك في رحلة تاخد من 5 إلى 8 أيام لحد ما يوصل الرحم ويتزرع جواه. عشان كده احنا بنقعد الأجنة دي قدامنا في حضانات لو ماشية كويس من 3 ل 5 أيام، وبعدين بننقلها في العملية التانية داخل الجسم. ممكن طبعا عندنا تقنيات جديدة زي البي جي دي، ان احنا نختار نوع الجنين اللي عايز ولد واللي عايز بنت. كمان ممكن نعمل CCS اللي هو ان احنا نختبر او نستثني بعض الجينات اللي فيها امراض عند الأجنة دي. وده بيحصل مع الناس اللي هم اوريدي اتعرف عندهم مشاكل وراثية او خلفوا ابناء قبل كده فيها مشكله وراثيه. ودي التقنيه الجديده اللي احنا بنشتغل بيها عشان يكون الاجنه الجديده ما فيهاش مشاكل. دي باختصار القصه. وبعد كده ممكن نقول لكم على تفاصيل اكتر، وازاي نفرق ست عن ست، ودكتور عن دكتور، ومعمل عن معمل، ومركز عن مركز. في الاخر كلنا بنسعى عشان نحصل على مشيئه ربنا في ان هو يمتعنا بنعمه الاولاد.